ثاني مرة. يوميت أهلا وميت سهلة على عدد ما مشيتي. ما مشيت كثير، أنا ركبت بتاكسي. تسلمي لزميرة رقبتي. ايوه ايوه جاية، تفضلوا ارتاحوا تشكلوا قاسي. ايوه ايوه مين؟ أنا أنا روحي أنا. يوميت أهلا وميت سهلا، تفضلي تقبريني. الله يزيد فضلك إلهي. السلام عليكم. اهلا وسهلا. يوميت اهلا وميت سهلا على عدد ما مشيتي. إيه الله يحفظك إلهي، تطلعي على قبري وانت عم تعلكي هالمسكة. وانت وحكياتك. السلام عليكم من الياقة للخناقة. عبسين يا ريا ريا. عدوا روحي والله بتقعدوا بتاخذوا راحتكم، عدوا. رح انفذ لأعز منكم. تعي تقبريني ام سعد وعدي جنبي تقبري قلبي. لا تقبريني، لا بدي اقعد جنبك ولا شم ريحة الكزبرة. روحي. عمتي. يا عيون عمتي. بعرفك على ام سعدة. اهلين وسهلين. بلا صغرى، من بيت مين حضرتك؟ والله بيقولوا لنا بيت ابو الضفادع. لا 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 لا. ابقي تفضلي شرفي على استقبالنا. بجي انا وعم نطوط ان شاء الله. استقبالنا كل يوم أربعة وآخر أربعة بالشهر تقبريني. تقبريني؟ وليش عاملين أيامات أربعة تدفنيني؟ لأنه فيها ساعات نحس يا روح. بعرفك على افتكار خانم شق التوم، بنات أبو ديبو عضاد الأباوة. بسم الله وما شاء الله، خزيت العين. انت شقة توم من بنات ام ديبو؟ ايه نعم، انا شقة توم. يحندق بندق عين الصايبة طق وتنبو. خزيت العين كأنهم عاطسين ونازلين من مناخير بعضهم. لا خزيت العين انا شايفة كأنهم عاطسين ونازلين من مدخنة. عيب لك بنت اخي، عيب اللي بيحكي وعم يلوش مسكه قد لاقونة الجمال. لك عمتي ما بتعرفي انه ما بقدر بحكي الا وانا عم بعلك البانه. خطرة خلصت من عندي البانه، قمت علكت كوشوكة تشكلي قاسي. مو حلوة هالعادة تدفنيني، مو هيك اختي ام سعدو ابو السلاطعين؟ ابو الضفادع تقبريني. بعتذر تدفنيني. عمتي. نعم. بتعرفي انه خزيت العين وبسم الله وما شاء الله ابتكار خانم صوتها حلو. إلك بعدي اسمه رب العالمين، إذا نسيها من حلاوة الوش ما رح ينساها من حلاوة الصوت تدفنوني. وأمهم من قبلهم صوتها حلو، أنت مالك سمعانة صوتها قبل هالمرة؟ شلون ماني سمعانة صوتها؟ ما كانوا ساكنين جنب بيتنا الطبلة على الطبلة. وشلون كان صوتها؟ مثل زمور المينا، وخصوصا وقت إن كانت تغني موشح لسلفتها. ايه ستي سمعينا شي طقموشة افتكار خانم، يلا. وهبسيني يا ريا ريا وهي. تلفتت يا عيني، تلفتت، اخ يا خواصري، الوادي. فقلت لها لا اللحظ فاتك من ليلى ولا الجيد. يا عيني يا سلام. سلام العين، شيء حلو كثير. سبحان الذي خلق لك هالصوت، كأنه في بجوزتك شحرورين.